كي يقول لك نوض نوض وما تزيدش الهضرة معايا. شوفي شوفي، نهضروا بالعقل ونهضروا، فهمتي، نهضروا بالطبع. شوفي فيك، هضري بالعقل بالعقل، قولي لي سيدي احمد نوض، فهمتي، راني كبير انا، فهمتي. ماذا الله يكبرنا في طاعته. ماذا بيا كي نهضر معاك كيما العبد الكبير تنوض باحترام، تمد لي القدر وتهضر معايا بشويه. عليك تضرب في اطفال صغار معاك. شوفي، باش يقول لك استاذ، شوفي، déjà السكنة ما كاش، الناس ما صابت خدمه، فهمتي. déjà انايا normalement نخدم، عاد راني جيت نقرا، نديت فيكم plaisir، un grand plaisir، فهمتي. بس تي استاذه قريتي، زعما جاية نختي روحي بكا على جالك، على بالك. اقعد. واحد ما يتحرك، ها؟ خلاص. ما تطوليش. الحمد لله كي تلاقيت بك سيدي المراقب العام. عندي مشكل في القسم، مانيش قادرة نقري. نقراو نروحو احنا. واش تخزر فيا؟ ما زيد تخزر فيا ميك عينيك بكا. عندي واحد الطفل، طالب واسمه سيدو، يزقيولو سيدو، اسمه سيد احمد، راه خانقني، راه يضرب في الطلبه، التلاميذ اللي معاه، ينحي لهم الادوات وقال لي نضربك قدام التلاميذ. شوف ها. آه. هذا يحب يضرب التلاميذ هذا. وحب يضربني انا كاستاذه. انت على كي تقراي تقراي وانا ما نقراش. طيب. تفضل معايا. هذا هو سيدو. نعم هذا هو، ويقول نضرب التلاميذ قدام قف. الاساتذة والاساتذه قدام التلاميذ. قلت لك قف. نوض. ما تحترمش الاستاذ، علاه ما تحترمش الاستاذ نتاعك؟ شبيك الروزي جاي قيف ومن جبتي خوك معاك. ما تهدرش بيدك، هات يدك. حسرة، حندير عفسه كاع ماشي شابه تاع طريطوار، على بالك معاك. هذا هو، هذا هو. لا غا حندير عفسه. هات، اسكت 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 اسكت. طلعتو la tension يضرب بالرايب، وش بيك؟ شوف في اسكت، ما تهدرش بيدك. في يدك، تبت يدك عليا. در الفوضى في القسم. شفت السبعة ياك. ما تهدرش، هاي معي مع المدير. ما جبت مدير. تضرب. اخرج من القسم، اخرج من القسم. شوف شوف، واحد فيكم يهدر في غيابي اكسروا راسه، فهمتوا؟ انت يا بطة الى بنت تصيلها، شوفي عم تدايرني، نخرج ان شاء الله. اخرج. نخرج ان شاء الله. اخرج، اسكت.